السلام عليكم البنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيانه؟ احوالكم طيبه؟ نتمنى نلقاكم في فيديو ديالي ان شاء الله في احسن الاحوال. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد مع وصفه جديده ان شاء الله. اليوم غنشرح لكم واحد الديسير كيجي رائع. مكوناته بساط، بلا ياغورت، بلا حليب، بلا نشا، بلا بواحد المكون رائع اللي هو البنان، اللي هو غنصاوبو بواحد الصلصه رائعه. عندي هنايا الشوفان او الخرطال، وعندي هنايا الزرارع او الحبوب مخلطه، مهم اللي متوفر عندكم ديروه. عندي هنايا بودره ديال اللوز، وعندي هنا الفواكه الجافه، عندي التمر مقطع، العنب المجفف او الزبيب، وعندي القرقاع او الجوز، وعندي كذلك اللوز، وعندي العسل، وعندي بودرة الكاكاو. الكاكاو يكون من نوعية جيدة، يكون فيه 100%. هو من كنستخلصو هذاك الشوكولات. المهم عندي هنا واحد المقلاة غادي نضيف فيها كاع الفواكه المجففة والشوفان، غادي نديروهم يتحمروا. غادي ناخذ البنان، غادي نقشرو، غادي نقطعو، غادي نضيف عليه في اي آلة عندكم. مهم هاد الآلة راني طحنت فيها اللوز ودرت فيها الموز. صافي غادي نطحن الكاكاو مع البنان. هنايا غادي نبقاو نخلطوا على عافيه متوسطه حتى كيتحمروا ليا هذوك الفواكه الجافه والحبوب اللي درنا والزرارع والشوفان. هنا دابا الخليط كيكون القوام ديالو بحال هكذا. هذا هو باش غادي نصاوبوا الديسير ديالنا، انه كيجي ديسير صحي، كيجي رائع، كيبغيوه الوليدات. درنا غير الموز ودرنا معاه بودره الكاكاو. هنا من بعد ما حمرنا هذوك المكونات كامله، انا ما درتهمش هنايا كاملين، درت غير النصف واحتفظت بنصف الكميه. هنا عندي بودره اللوز، غادي نحمرها حتى هي. هنا كيف ما قلت لكم درت غير نصف ديال الكميه، تحتفظوا بها واحد القليله ديال الزاج. وقت اللي بغيتوها تخدموا بها كتبقى رائعه وزوينه وتبقى مقرمشه. صافي هنايا العسل ذوبته وضفتو على الخرطال او الشوفان مع المكونات الاخرى اللي هو غادي نحليو به. لاننا كيف ما قلنا هاد التحليه راها صحيه، ما غاديش ديروا فيها السكر، غادي نستخدم فيها العسل الحر. انا عندي العسل فيه غذاء الملكات هو اللي استعملت هنايا. المهم اي عسل حر عندكم ديروا، ما توفرش عندكم ديروا العسل العادي. المهم كل واحد على حساب اللي متوفر عنده، اللي حاجه اللي استطعتوش ديروها. هنا بودره اللوز بعد ما حمرناها كتجي عليها الشكل، غادي نضيفوها على الموز والكاكاو، لان هاد المكونات كاملين كيتواتاو مع بعضياتهم ومكونات غنيه. كيف ما كتعرفوا الموز كيتواتى مع الشوكولات ومع اللوز. صافي غادي نخلط هاد المكونات بحال هكذا. هذه الكريمه باش غادي نصاوبوا الكؤوس ديالنا ان شاء الله. صافي انا استعملت الكؤوس، اي كؤوس عندكم استعملوهم ماشي مشكل. كناخذوا شويه من الكريمه، نحط واحد الطبقه، كنوض واحد الطبقه هي الاولى، من بعد كنضيفوا واحد الطبقه ديال الشوفان والمكسرات اللي درنا. يمكن لكم في هذه المرحله ملي تحمروا الشوفان والحبوب تزيدوا عليهم فواكه الجافه الاخرى، تزيدوا عليهم التمر، تزيدوا عليهم اللوز، الزبيب. المهم انا خليتهم باش كنزين بهم كل حاجه بوحدها، وحتى بقات لكم الكميه كتحتفظوا بها ديال الشوفان محمر. صافي نزلنا طبقه اخرى ديال الموز مع الكاكاو. غادي نضيفو هنا شويه ديال التمر مقطع. المهم اي حاجه عندكم ضيفوها. مهم هاد المكسرات راه كاملين كينفعونا وغنيين بعده فيتامينات ومعادن. كيف ما كتعرفوا دابا في رمضان كنحتاجوا شي حاجه صحيه وشي حاجه تعطينا الطاقه باش نوقفوا النهار كامل ان شاء الله، باش نقدروا نصوموا. صافي هنايا ضفنا واحد الطبقه اخرى، زينت هنايا في الاخير واحد قطع ديال الموز
وزينتهم بفواكه جافه وخطيطات ديال العسل وبودره ديال اللوز من الفوق. كان هذا هو الشكل ديال الكؤوس ديالنا، كيجي رائع وكيجي كيشهي. صافي هنا كنستمروا حتى كنملؤوا الكؤوس كاملين. انا دي الكميه اللي خرجت ليا. المهم التزيين كيبقى اختياري على حساب اللي عندكم نتوما وعلى حساب الذوق ديالكم. صافي الكؤوس كيجيو على هذا الشكل كندخلوهم كيبردوا تقريبا ساعه. بغيتو تقدموا بحال هكذاك، بغيتو يزيدوا يشدوا في راسهم، هذيك الكريمه ديال البنان كتزيد تشد في راسها ملي كندخلوها للثلاجه. صافي وكتقدموهم باردين كيجيو رائعين وكيجيو غنيين. وصفه صحيه ومقويه. نتمنى الوصفه ديال اليوم تعجبكم ان شاء الله وجربوها، اكيد غتعجبكم. ما تنساونيش من اللايكات زوينه ديالكم اللي كتشجعني وتحفزني تخليني دائما ندير لكم جديد. وجربوا الوصفه وقولوا لي كيفاش جاتكم في الكومنتات ولا فيديو اخر. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.